السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعلنت دائرة الطرقاعة في محافظة البصرة إيقاف المراشنة، يعني إيقاف جدول المراشنة، يعني ولا قطرة ماي تجيك تقدر تسبح بيها بعد، راح يضخ لك ماي وملح، يعني طرشي، يعني أطفالنا تتحول إلى طرشي. الله أكبر. نفط ومنافذ حدودية ومطارات وغرف وضرائب وفلوس وجبايات كرف ليل ونهار، وقلاص ماي ما تطيني غسل بيه. وكم الله أكبر. راح ننزل للشوارع. حضروا قواتكم المسلحة، حضروها خد كتلنا، راح ننزل نريد ماي. حضر الشغب ترسهم ماي، ما عندك تطيني، بس عندك ترس تناكر الشغب، ترسها وحط بيها فلفل وملح وخمرنا وكتلنا. راح ننزل ونريد نموت موت موت احمر، كتلونا قطعونا، نريد نموت من اجل كرامتنا. عود قل لي ابن السفاره، عود قل لي مدعوم مدري منين، عود جيب وحط علي ماي. طالع اريد ماي، لا اقول لك طالع اريد وطن، ولا طالع اقول لك ما ارفع شعارات وما ادري شنو. طالع اريد ماي. تعرف شنو اريد ماي؟ يعني اعطيك نفط واعطيك ضرائب واعطيك فلوس وليل ونهار وضخ لك مليارات، حتى دم ما بخلت عليك من صارت الطرقاعة داعش، وماي ما تعطيني. كل ساعة وتهددني نقلل المنسوب وصعد المنسوب. مليارات وينها؟ الفلوس وين؟ وين وين؟ مو كل ساعة يومية وما اعرف. هسه ما اريد ندخل بالتفاصيل. احنا راح ننزل للشارع وراح ندعو الجمهور الى ان يموت بالشارع. الموت، تعرف شنو الموت؟ قطعوني تقطع، مو لا احد يرمينا يعني بالرجلين، طقونا بروسنا هنا حتى نموت بكرامه، لان الطقه بالقصه هي بالكرامه، حيل صوبوا كرامتنا. لان السكوت على بعض المسؤولين اللي يلعبون بمشاعرنا جريمه، جريمه وحق الحسين جريمه. البصره ام الملايين، ام المليارات، ام النفط، ام الثروات، ام المنافذ الحدوديه، ام الموانئ، كل هالثروات اعطيك اياها وما تعطيني جريكان ماي اغسل بيه اشرب. ما اريد اشرب بعد، بطلت، جاي اشتريه اغسل بيه. اطفالنا اختمرت، صارت طرشي. طفل عمره سنه تغسله ماي مالح شو يصير بيه؟ وكم الله اكبر. جاي نموت، جاي نتقطع، جاي ننعمي، جاي يصير بينا حساسيه، صار بينا جرب.